هنسمع كله هيتكلم يا استاذ شعبان. ما دام محدش مستعجل وعايز يمشي كله هيتكلم. مساء الخير. بس قبل ما اتكلم لازم اعلن انه كما نعرف نحن في ورشة الزيتون وهذا موقف دولي. انا اعتبر ان هذه الورشة بما لها من دور ثقافي هي ايضا تستطيع ان تؤازر بلد شقيق بشكل كانه رسمي ودولي رغم انها يعني ثقافة غير رسمية. طبعا يعني كلنا يعني تعذبنا كثيرا من المشاهد اللي كانت في بيروت، فتذكرت قصيدتين لمحمود درويش، قصيدة بيروت واعتقد ان في زميل اخر او زميلة هتقراها، وبعض او اجزاء من مديح الضد العالي، هذه القصيدة التسجيلية، فاسمحوا لي ان اقرأ بعض من مقاطع مديح الظل العالي لمحمود درويش والذي كتبها. وهناك الهم البيروتي والفلسطيني يعني متجمع. يقول محمود: بحر لأيلول الجديد، خريفنا يدنو من الأبواب، بحر للنشيد المر، هيأنا لبيروت القصيدة كلها، بحر لمنتصف النهار، بحر لرايات الحمام، لظلنا لسلاحنا الفردي، بحر للزمان المستعار. بيديك كم من موجة سرقت يدي من الإشارة وانتظاري. ضع شكلنا للبحر، ضع كيس العواصف عند أول صخرة، واحمل فراغك وانكساري. واستطاع القلب أن يرمي لنافذة تحيته الأخيرة، واستطاع القلب أن يعوي وأن يعد البراري بالبكاء الحر. بحر جاهز من أجلنا، دع جسمك الدامي يصفق للخريف المر أجراسا، ستتسع الصحاري. في وردة ترمى عليك من الدموع، ومن رغيف يابس حاف وعاد. وانتصر، انتصر في آخر التاريخ، لا تاريخ إلا ما يؤرخه رحيلك من هيال. قلنا لبيروت القصيدة كلها، قلنا لمنتصف النهار، بيروت قلعتنا، بيروت دمعتنا، ومفتاح لهذا البحر. كنا نقطة التكوين، كنا وردة السور الطويل، وما تبقى من جداري، ماذا تبقى منك، ماذا تبقى منك غير قصيدة الروح المحلقة في الدخان. قيامة وقيامة بعد القيامة، خذ نثاري وانتصر فيما يمزق قلبك العاري، ويجعلك انتشارا للبذار، قوسا يلم الأرض من أطرافها، جرسا لما ينساه سكان القيامة من معانيك. انتصر، إن الصليب مجالك الحيوي، مسراك الوحيد من الحصار إلى الحصار، بحر لأيلول الجديد، وأنت إيقاع الحديد، تدقني سحبا على الصحراء، فلتمطر لأسحب هذه الأرض الصغيرة من
من إسرائيل. لا شيء يكسرنا، لا شيء يكسرنا. بيروت قصتنا، بيروت قصتنا، وبيروت اختبار الله. يا الله جربناك، جربناك. من أعطاك هذا اللغز؟ من سماك؟ من أعلاك فوق جراحنا ليراك؟ اظهر، اظهر مثل عنقاء رواد من الدمار إلى الدمار. شكرا.